السلام عليكم مشاهدينا في قناة يوميات جوري. اليوم نقدم لكم وصفة بسيطة وزوينة وكتجي بنينة واللي هما القطايف. اول مرحلة في هاد القطايف هي العجين تقدر تستخدم بغرير عادي، ومن الاحسن يكون البغرير فيه غير الفورس باش كيتلصق ليك. المقادير هي جد بسيطة. اول حاجة 2.5 كيسان ديال الماء ها هما. تاني حاجه 2 كيسان ديال الدقيق، كنخلطو كلشي تقريبا في الخلاط، يعني كلشي غنخويه في الخلاط الكهربائي. 2 كيسان ونص. معلقه صغيره خميره فوريه ومعلقه خماره. هنا 2 معالق ديال السكر وقبيصه الملح. صافي غندوزو كلشي في الخلاط الكهربائي ونرجع ليه. صافي من بعد ما خلطتها تقريبا شي 2 دقائق في الخلاط الكهربائي غنخليها تخمر حوالي 5 دقائق. صافي تكون العجين جاهزه. الحشوه غتكون كاوكاو من بعد ما تحمر كيف ما كتشوفوا ها هو. كنزيدوا عليه معلقه صغيره قرفه و2 معالق كبار سنيده ونطحنوهم مزيان باش يطحني مزيان باش تخلي شويه الحبيبات باقيين شويه قاصحين، لكن الاختيار. من بعد ما ساليت كميه اللي عندي في الطحن ها هو كيف ما كتشوفوا، شي نيلته مزيان وشي خليته صحيح. بقى المكون الاخير اللي خصنا نضيفه اللي هو ماء ديال الزهر. كنحاولوا نزيدوا تقريبا 2 معالق هكا كبار. صافي كنخلطوا العجين، وهو العجين واجد كنخلطوه مزيان باش كياخذ هادشي كيتعلك مزيان. صافي وكنكملوا في هاد الاثناء غنمشيو نوجدوا العجينه نوجدوها في المقله. كنخدموا بالمقله ديال البغرير، العافيه تكون ما قليله ما بزاف، وعادي كنوجدوا بحال كنوجدوا بغرير صافي كنتسناوها دغيا غيتوجد. كيف ما كتلاحظوا هي بدات كتقاب. كيف ما قلت لكم قبيله كنخدموا بالفورس باش ملي نديروا الحشوه ولا نلصقوها دغيا كتلصق. اما البغرير العادي كيكون فيه سميد ما كيلصقش لينا دغيا. صافي حتى كنوجدوا الكميه اللي خارجه لينا كامل في العجين. دابا غنبداو مرحله التعمار. من بعد ما درنا العماره ديالنا وخلطناها بالمزهر نحاولوا نديروا واحد الكموسه صغيره كيف ما هكا على قد البغريره اللي عندنا. ها هي هكا. صافي كنسدوا الحشوه بحال هكا. هذا هي هنا فاش قلنا لك بالدقيق باش يتسد لينا. صافي غير هكا كنضغطوا مزيان حتى كيتسد. صافي كنبقى نكمل الكميه ديالي كامله. في الاخر ملي كنساليها كنقلي، كندير الزيت يسخن وكنحاول نعطيه القلي شويه حيت باش يجي مقرمل، ونصفيه من الزيت ونخشيه في العسل. صافي وندردر في الاخر بالجنجلان. صافي وهالقطايف ديالكم واجدين بالصحه والراحه.